كيفكن؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير. هلا رح أبدأ بخطوات هذا اللوك تبع الهالوين، ورح أبدأ أستعمل أول شي صابون الحواجب، وطبعا بندي فرشاة الحواجب لحتى استعمله، وبعدها كمان رح أحط جل الحواجب لحتى أثبتن أكتر. وهلا رح اخد الكالر كوريكتور وباللون الاخضر رح اغطي كل الاثار على بشرتي، وكمان رح اخد الكونسيلر الغامق لحتى اغطي اللون الاخضر بشكل كامل. وهلا رح ابدا بالفاونديشن. رح استعمل لوريال انفاليبل مات درجته 110 اسمه فانيليا روز. طبعا هي افتح درجه لحتى استعمله لهذا اللوك، وعم اوزعه على كامل بشرتي وطبعا على داني ورقبتي. ورح انتقل للكونسيلر. رح استعمل جوسي بيوتي برو كونسيلر اسمه برنسس بافتح درجه لحتى يخدم هذا اللوك ويعطي تغطيه كامله. ومثل ما شايفين حطيته بس بالمناطق يلي بدي اعمل فيها هايلايتنج. وهون بديت اعمل كونتورينج بكونتور ستيك تحت عظمه الخدود لحتى ابرزهم اكتر. ورح ابدا اظلل بالاي شادو، ورح اختار اللون البنفسجي واللون البني الغامق والفاتح، ولحتى ادمجهم وادرجهم رح اختار لون فاتح هو لون بيج قريب للون العظمي. وهلا رح اختار هي الدرجة لحتى ابدأ بتظليل العيون، ورح امد اللون على الجفن الثابت بشكل كامل. وهون عم اظلل بنفس اللون تحت العيون. وهلا رح اختار هي الدرجة لحتى اغمق حوالين العيون واعطي عمق اكتر. وهون عم احدد بنفس اللون عند الزاوية الداخلية للعين، يعني عند عظمة الانف تقريبا. وكمان عم اظلل تحت خط الرموش بالكامل. وهون رح ارجع اختار اللون البنفسجي لحتى ادمجه مع باقي الالوان. واكيد رح اضيف اللون الاسود لحتى ابدا اعطي المظهر السوداوي لهذا اللوك. وهون بديت ارسم العروق بنفس الظلال اللي استعملتها فوق العين. وهلا رح اترككم مع التفاصيل لحتى تشوفوا خطوات الرسم للاخر. وبصراحة هي تاني مرة بسجل فيها هذا اللوك، واخد مني تقريبا 6 ساعات، والسبب انه اول مرة سجلت الفيديو صار في بعض المشاكل بالكاميرا، بس بصراحة كتير بحب اعمل لوكات فنية بحكم اني انا برسم، لهيك كتير مستمتعة بالفيديو. وهون بلشت ارسم افكت الجرح يلي على الرقبة بنفس الالوان يلي استعملتها على وجهي.
وهيك وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسوا تعملوا لايك وكومنت وسبسكرايب لأنه هذا الشي بيحمسني لحتى أعمل فيديوهات أكتر. وهلأ رح أترككم مع النتيجة النهائية.